كنا جبدنا وضحكتي هذه واحد 4 شهور ولا 5 شهور ضحكتي اختي سميه. واختي احنا دابا مثال بسيط، قلت بين عريضتين، entre parenthèses، الفول. اول خطره غنجبد هذه المعلومه، ها. اسمعوا الرجال، حتى انتم العيالات نفس الشكل. الضعف الجنسي دقه بطله رائع، الفول منبت، خرج العقل الرحمه. جبدنا على la maladie de Parkinson، قلنا 45 غرام ديال الفول منبت هي ال dosage، هي الوصفه، هي المقدار اللي خاصو ياخذ الواحد في النهار اللي عنده maladie de Parkinson باش يتفادى هذا المشكل. ولكن اختي راه غايه راه اللي فيه L-dopa، كنا قلنا قبل هذاك اللي ممتاز. اختي الفول من الناس اللي عندهم، مثال بسيط، هذاك اللي عندهم هاد المشاكل، ها الفول غذاء صحيح، بمعنى ديروا الفول في هذاك. non seulement اللي عندهم مشكل ديال المخ، مشاكل المخ وداك الشيء ولا les liaisons بين les neurones وكل شيء في المخ، ها الفول نافعنا وغاي اكلا. يوظفها في الاكل. bien sûr، ديك البصاره ديالنا راه ممتازه. ممتازة في الفطور. كل شيء. donc جميع القطنيات راهم صحيين، القطنيات راهم احسن من اللحم. قبيلة جبدنا الهضرة اختي ديال اللوبيا، اللوبيا راه غنى من اللحم، 100 غرام ديال اللوبيا هي 100 غرام ديال اللحم. donc الناس ياكلوا، يديروا القطنيات مزيان، ما ننساوش القطنيات راهما تيديروا لنا مشكل aussi في المعده. هذا هو اللي بغيت نطرق له، لان اكيد لما غنتكلموا على القطنيات كثير منهم غادي يجي على بالهم مشاكل ديال الهضم وعسر الهضم ومشاكل الامعاء والنفخ ديال المصران. إيه، علاش حنا جينا باش نعطيهم يتفاداو هذه المشاكل. ونكونوا ان شاء الله كنعيشوا اجواء رمضان بصحة وسلامه ونستافدوا من الخبرة ديالك دكتور جمال الصقلي، خبير الاعشاب الطبية والتجميليه، في حله رمضان اللي غادي نتقربوا كثير من عاداتنا الصحية وطريقتنا في الاكل، شنو غناكلوا بطريقة صحية وسليمه. شكرا لك كثير.